يا رب أسألك العوض الجميل بعد الصبر الطويل. يا رب جبرا لقلبي واستجابة لدعائي. اللهم لا تحبط لي دعوة تمنيتها بقلبي. اللهم إني أسألك خيرا في كل اختيار، ونورا في كل عتمة، وتيسيرا لكل عسير، وواقعا لكل ما أتمنى. يا رب أسألك العوض الجميل بعد الصبر الطويل. يا صباح الخير بنات، صباح الخير حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله كل بخير وصحة وسلامة. وانتم تشاهدون فيديوهاي اليوم. فيديوهاي اليوم بنات روتين تنظيف وتحفيز وتشجيعات منكم اريد، وانا اشجعكم تقومون على شغلكم وعلى بيتكم حبايبي. بنات اليوم يعني اعدل الغرفة وياكم وارتبها واروح للمطبخ ان شاء الله وتحضير الغداء. فاذا عجبكم الفيديو اكيد ما تنسيني بال like والاشتراك وتعليقك الحلو. فشوفوا هنا الوضعية، وان شاء الله تشوفون هذا قبل، وان شاء الله حتشوفون بعد وياي. خليكم هنا عندي الحجي مثل ما تشوفون، الشاحنات، المناظر، هذا كله حرتبه وياكم، فخليكم بالفيديو وياي. هذا قبل وحشوفكم المطبخ هماتين، وخليكم وياي. هنا اكيد الهول حول البنات مثل ما تشاهدون، هذني زرعاتي، و هنا هذه هم ارتبها واعدلها وياكم، وانطوني رايكم. عود هذا الهول حول. رح نرجع على المطبخ، مثل ما تشوفون المطبخ هماتين هذا ترتيب وتعديل. هذا علقت الوقع البارحة عليه وتكسرن الغراض، هسه اشوفكم وياها ان شاء الله بالفيديو لان صورتن قبل بيوم. وهنا نريد هذا كله تعديل وترتيب بنات، شوفوا كل هذا حعدله وارتبه. وهنا أنا اكيد حشوفكم عندي المشتريات مثل ما تشاهدون، مشتريات هنا هم اشوفكم اياهن وطوني رايكم بيهن بنات. وهنا أنا ان شاء الله حعدل الطرمه وياكم، تمام؟ فخليكم بالفيديو وياي، وان شاء الله يا رب ينول اعجابكم ورضاكم. هاي هي وقع حجي بيناتنا، الله يوقع. انا نايم يمك وقعت، شفتها ما عدلتها، قلت خليها تقدر تشوف. عاد هنا الصالة هذا وضعها، وهسه اشوفكم بعد ما انظفها، تمام عيني؟ هنا بعد ما غسلت المنور او الترك، غسلته ونظفته، ولما تعرفون مي مطر وتراب ووسخ فنظفته. هذا على الغرفة بنات، تسألني هواية على الغرفة. وهنا أنا بنات هذه الغرفة مثل ما تشوفون نظفتها ورتبتها وبدلت الفرشة لأن الفيديو خاف يطول عليكم. شوفوا بنات بعد هذا الترتيب كله، هنا مثل ما قلت لكم غسلت المنورة ولميته، وهذه هنا أنا شلتهن ونظفت القاع أكيد وكنستها، وهذا شكلها كان الغرفة بنات حبايبي، تمام؟ هاي الوضعية مال المطبخ شوفتكم إياها قبل سابقا، وهذه هسه هم راح انظفها وارتبها انا وياكم ولملمها واشوفكم هذا قبل وبعد، تمام؟ لان ما الحق اصور لكم، بس تشاهدون هذا المنظر انتو كافي. وهذه كلها حرتبها اكيد ترتيب نظيف بنات وتعديل نظيف، ارتبها وارجع لكم. بنات حبايبي بعد ما خلصت الصالة ونظفتها، ومثل ما تشاهدون هذا تنظيفي كان الصالة اليوم، طبعا كلها نظفتها وما لحقت اصور لكم لان التهيت من شغلة لشغلة. هذا هنا عشانه، وسهمكم مليون عافية يا ربي. وهنا نشوفه، هنا نظفت هذا هم الهول الحولي. مثل ما تشاهدون. هنا مثل ما تشوفون هذا طبق الداي لابو قيس، اعطوني رايكم بيه. طماطة، خيار، جبن، طرشي، بصل بيض سلك. هذا الطبق لابو قيس الدايت، ها ياكله بدون صمون، يعني بدون صمون ولا خبز بنات. وشهمكم مليون عافية يا ربي. وهنا ادري بنات انت تحب الروتين من تنظيفات وتعديلات وترتيبات، فانطوني رايكم بهذا الفيديو، واذا وصلتي لهنا اكيد وياي ما تنسيني بلايك والاشتراك وتعليقك الحلو. اكو واحدة من متابعاتي رادت، هي بابل بالحلة، اكيد تحيات كل اهل الحلة وكل اهل بابل، رادت البيت مال تدفئة. البيت مال تدفئة حبيبتي قلت لك عندنا جيراني سويته، واذا تردين تعالي قدامك امانة الله. ف هنا عندنا نجار هنا يمنا، سوق، الشرطة الرابعة. فأي نجار حبيبتي تروحين تقولي له تعطيه اذا تبين، راسليني على انستا وقولي لي ام قيس، اني متابعتك من هالحله هالبابل، على راسي كلهم وتحياتي لهم. اكرر هذا اهلنا وناسنا الطيبين وكل محافظات العراق على راسي، واهلنا وناسنا الطيبين. فحبيبتي، ارسل لي كاني مالتها التصوير وقولي لي اريد مثل هذه، فمن عيوني قلبي وتمنيتك قريبه علي، اخذ كاني بدي ووديك للنجار واخليه يفصل لك وحده. بنات وهنا انا حاضر ريوق لابو قيس، مسوي دايت. بسم الله. عندي هنا طماطة وحدة، حركت لها معون مال الدايت، وانطوني رأيكم بيه. بسم الله. هنا بنات طماطة، وهنا أنا عندي الطرشي بنات، بس خلها فتحة. شوفوا بنات شلون طرشي، شوفوا الطرشي فد ريحة عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. سوى على شكل وردة، على شكل بنات شلون ريحة طيبة تخبل. شوفوا بنات، بسم الله، ريحة كلش طيبة مال الطرشي بنات. هذا الطرشي والطماطة كافي. هذا اكبس الطرشي قاطلخ بنات. خيار بنات، حاخذ نصها لان ما ياكل ابو قيس الخيار هالقد. بسم الله. هذا كافي بنات، هذا اخر الدجاج عندنا بالمزرعة. ابو قيس عنده دجاج هناك، المزرعة هي نميها لابني، فاخلي ان شاء الله تكمل واصور لكم بيها بنات. شوفوا هنا هذا الخيار. وهنا هم نظفت المطبخ، وهنا بنات كملت المطبخ هماتين مثل ما تشاهدون وتلاحظون. وهنا خليت الرف هذا بنات، هذا الرف خليته هنا، وبعد راح اعلق البردة اللي انا غسلتها ونظفتها. وهذا كان شغله وياكم ونظافتي وياكم. عدلت الطرمة مثل ما تشاهدون، بعد عندي ترتيب شوية بيها. صبغت هذا الحايط، حطيت زرعاتي. وإذا وصلتي لهنا وياي لا تنسيني بال like واشتراكك وتعليقاتك الحلوة. أحبكم هواي هواي حبايبي، مع مليون ألف سلامة، أشوفكم على خير. بنات هسه احنا حاليا هنا بباب الآغا، صورت لكم الفيديو ذاك بس ما صعد هسه، بس حبيت أصور اللحظات. قاعدين ناكل لحم بعجينة أني وأبو قيس، وسلامكم مليون عافية يا ربي. كان العصائر الايس كريم. الف تحية لمتابعين قناة ام قيس. ابو قيس يسلم عليكم متابعيني حبايبي. الف تحية لمتابعين قناة ام قيس. اليوم والله حبينا نغير روتين انا وحجي ام قيس. شارككم اللحظة. اي والله جينا هاي باب الأغا، شوي راجين والله ارواحنا طاقة. مع مليون الف سلامه حبايبي، اشوفكم على خير.